صورة لإيمان البحر درويش أشعلت السوشيال ميديا. لو أنت مش متابع اتفاجئ محب المغني المصري إيمان البحر درويش بصورة له نشرتها ابنته أمنية ظهر فيها بحالة صحية سيئة للغاية، وظاهر فيها فاقد لشعره وجزء كبير من وزنه بعد سنتين تقريبا من آخر ظهور له، وده بقى أثار الكثير من التساؤلات. وقالت أمنية على حسابها على فيسبوك بأنه سيذكر التاريخ إن ده بقى إيمان البحر درويش، وأثارت الصورة صدمة كبيرة. في ناس قالت إنه كان مريض من فترة طويلة، وناس تانية قالت إنه اتعرض للسجن، لكن أسرته نفت تعرض والدهم للحبس وهو كان بيعاني من اثار عمليه جراحيه في المخ اجراها في 2018. مصطفى كامل نقيب الموسيقيين علق على الصوره بانه ما كانش يعرف بحاله ايمان البحر درويش، وطالب اسرته بانهم يتواصلوا معاه. شفت